السلام البنات ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم غادي يكون روتيني في شهر رمضان الكريم للحصول على بشره صافيه نقيه وحيويه بماسك متكون من جزئين، سكراب اولا مقشر وماسك. بالنسبه للسكراب اولا المقشر غادي نحتاجو نصف ملعقه كبيره من قهوه سريعه الذوبان، نصف ملعقه كبيره من قشور اللوز مطحون، نصف ملعقه كبيره من سنيده، وملعقه كبيره من زيت الزيتون البكر الممتازه. نخلطوا كل شيء مزيان حتى نحصلوا على الكثافه ديال المقشر. من بعد دابا ندوزو للماسك، غادي تكون فيه ملعقه كبيره من دانون، ملعقه كبيره من القهوه سريعه الذوبان، ملعقه كبيره عسل حر، وملعقه كبيره بطاطا مهروسه اولا البيغي ديال البطاطا. خلطوا كل شيء مزيان حتى يولي عندنا كريمه. نبداو بتطبيق المقشر بحركات دائريه خفيفه بزاف البنات، ما توركوش. وبالنسبه للبنات اللي خافوا تكون عندهم حساسيه من القهوه، جربوا شويه ديروا الخليط تحت الدقن ديالكم وشوفوا اذا كان احمرار ولا تهيج البشره ما ديروش. اذا كانت البشره ديالكم عاديه يعني ما عندهاش شي تهيج من احد المكونات، بطبيعه الحال غتكون غير القهوه لان الشيء الاخر كلشي عادي. غادي نكملوا من بعد ما تساليو المقشر تقريبا من 2 ل 3 دقائق ديال التقشير. غسلوا وجهكم بالماء البارد ودوزو ديريكت لوضع الماسك اولا القناع. ديروه في طبقه تكون سميكه، يعني كونوا كرماء في تطبيق هذا القناع هذا، وخليوه من 5 حتى ل 10 دقائق حتى هو في الوجه، وغسلوه بالماء البارد. هذا الماسك هذا غزال بزاف صدقوني، كيبان الوجه بحال يعني كيولي صافي واللون ديالو موحد، يعني الوجه كيبان بحال دايرين لي فون دو تان. فعلا جربوا هذا الماسك هذا غزال بزاف. بالنسبه للمقشر بقاو ديروه مره في الاسبوع، بالنسبه للماسك ديروه 3 المرات في الاسبوع على حسب الاحتياج ديالكم. كنتمنى يعجبكم، اذا عجبكم حطوا عليه لايك، وحتى نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. بسلامه غزالاتي.